منصور، انا ما نسولكش على الماتش، واش كي حسيتي انت اول ماتش مع الدراري صحابك؟ اش غنقول لك، احساس صعيب باش تلعب مع اصدقاء ديالك واللي كنتي كتفرح معاهم وكنتي كدوز معاهم اوقات جميله. و le très difficile هي كتلعب ضد الجمهور اللي كان كيشجعك، وبكل صراحة كنشكروه بزاف على التشجيعات ديالو قبل اللقاء. فهذا ما كان فاللقاء. الاحتراف هو هذا، كتمشي من فريق كتجي الفريق، كتلعب ضد الفريق ديالك القديم وكتلعب الكره، والحمد لله قمنا باداء جيد وبللنا القميص ديال وجده، وكنتمناو باش ان شاء الله نبقاو غاديين في هذا الايقاع ان شاء الله. كان بزاف الناس اللي يمكن كانوا تيتعاطفوا معاك من الجمهور ديال الكوكب، وانت عزيز على الجمهور ديال الكوكب، شي يمكن تعاود تقول لهم انت؟ اش غادي نقول لك، فنكذبش عليك، فالجمهور الكوكب مراكشي عزيز عليا بزاف. فملي شجعوني في الاول، اش غادي نقول لك، فحسيت بواحد الاحساس غريب، وبكل صراحة ولفتهم بزاف، واللي كنتمنى لهم هي شي لقب يجيبوه هاد السنه، لان الجمهور كيستحق يكون عنده شي لقب. كنتمنى باش ان شاء الله السيمانة الجاية يفوزوا على الرجاء ويتكاليفاو باش يديو لقب كاس العرش اللي شحال هادي ما داو.